حياكم الله، التغطية الاعلامية من موكب وهج الحسين واحد خدامه. حياك الله. حياك الله حبيبي، اهلا وسهلا. موفقين على هاي الخدمه. رحم الله والديك، انه ولكم بالمثل. الله يبارك بيك. حضرتك من يا منطقه، من يا محافظه؟ من جسر ديالى، من بغداد. الله يحفظك ان شاء يا قلبي. الله، الصحة والعافيه. تخدم هنا بهذا الموكب صار لك ايش قد؟ احنا من 2017. ما شاء يمكن ما الله. كان الموكب مالتنا هيجي، تقدر تقول بلشنا تقريبا بميز مثل هذا، مجموعة الشباب بيناتنا، تمام، احنا كنا اصدقاء، اتفقنا بيناتنا، بلشنا نقدر نقول بميز سنة على سنه، والحمد لله توفيق من الحسين. بس ما شاء الله مختارين اشياء الناس ترغبها وتحبها، الفنجر والمقبلات، وشيء دا اشوف اقبال عليها من الناس، من الزائرين. شيء خفيف وما راح يقيد الزاير، ويقدر انه يحمله بيده ويتمشى وياكله، واشياء بسيطة يعني ما راح تغثه. نعم. شو توجه رسالة لمواكبنا بمنطقة جسر ديالى على هاي الخدمة العظيمه؟ شو تقول لهم؟ بارك الله بيهم، وصراحة يعني انه اذا تسأل المحافظات البقية، منطقة جسر ديالى يذكروها دائما بالخير، لان دائما الخدمة تكون بها خدمة قوية ومداراة للزوار كلش قوية ومرتبة، فبارك الله بيهم. هذا فضل من الله سبحانه وتعالى وخدمتكم هاي العظيمة الخالصة لوجه الله تعالى. انا اشوفكم اصلا ما تنتبهون على الزائر هذا منه مراة او رجل أو ما، يعني ما شاء الله عليكم. مستحيل، لا لا، يعني ما عندنا تمييز. موفقين. ما عندنا تمييز. ودا اشوفكم حتى الصغار تطون يعني. لا اكيد، هو يمكن ذول الصغار هو اكثر ثواب بيهم، فاحنا عادي ما يهمنا انه اذا كان من المنطقة، خارج المنطقة، زاير مو زاير، هو كله ثواب. الله يوفقكم. من يا ساعة ليا ساعة الخدمة تكون؟ احنا نبلش تقريبا من الساعة بال5 الفجر، يعني ننتهي بال6، هو تقريبا الساعة بال6 بال7 تقل الحركة هنا، فاحنا نتوقف الساعة بال6، نبلش بال5 الفجر. الله يعطيكم الصحة والعافية ومأجورين على هاي الخدمة، موفقين. حلو نشوف شباب جسر ديالى بهذا الترتيب، بهذا الوعي الحسيني الكاظمي. اكيد بيهم البركة شباب جسر إن شاء ديالى الله. هواي مرتبين. ان شاء الله يا رب. يا شكراً قلبي. للجميع. شكرا. شكرا لكم، شكرا شباب، موفقين ان شاء الله، مأجورين، الله يسلمك.